طائرة لا تتوقف عن التحليق، وسلاح ترعب فيه أمريكا كل أعدائها، تدمر بل تمسح الأهداف عن وجه الأرض، وفي ذات الوقت تحلق لمسافات شاسعة. وقد تدخل التاريخ قريبا ب100 عام من العمل المتواصل. تجهزوا، فهي ستحلق بعد قليل. B-52 وحش السماء، ثقة عمياء فيها تشجع سلاح الجو الأمريكي على استخدامها دائما. فالطائرة أو القاذفة B-52 دخلت الخدمة رسميا في العام 1955، ما يعني أنها في الخدمة منذ 67 عاما بالتحديد. ووفق تصريحات أمريكية متفرقة، فإن الطائرة يمكنها الاستمرار في الخدمة حتى العام 2025، وقد تستمر مع بعض التطويرات للعام 2040، فيما يشير خبراء أن الجيش الأمريكي لن يتخلى عنها حتى خمسينيات القرن الحالي، على الرغم من امتلاكه لقاذفتين أحدث منها بكثير، وفي ذات الوقت خروج قاذفات أحدث منها من الخدمة. فما السر وراء تلك القاذفة؟ ولماذا تصر واشنطن على استخدامها؟ القاذفة بوينغ B-52 ستراتوفورتيس المشهورة باسم B-52 هي قاذفة استراتيجية بعيدة المدى، تطير دون سرعة الصوت وتعمل بالطاقة النفاثة. صممت الطائرة على يد شركة بوينغ الشهيرة، والتي استمرت بشكل سنوي على تطويرها وتنفيذ الصيانة لها. ومن أبرز مميزاتها أنها قادرة على حمل 70,000 رطل من الأسلحة والذخائر، كما تتمتع بنطاق قتالي كبير وفعال يصل 8,800 ميل. وتلك الميزات تمكنها من حمل 32 طناً من القنابل النووية والتقليدية، والطيران ل14,000 كيلومتر دون توقف. وقد صممت القاذفة في الأصل لحمل الأسلحة النووية وتنفيذ عملية القصف الواسع المسمى السجادة النيرانية، والتي هي أشبه بعملية مسح جوي عبر القنابل، لكنها تحولت فيما بعد لطائرة متعددة الأغراض. فقد بلغت درجة عمليتها وتكيفها إلى حد أنها تستخدم اليوم لقصف المخابئ بأسلحة ذكية وذخائر صغيرة، تحاول تجنب المدنيين الذين يسكنون الأماكن المجاورة. ويرجع الفضل في ذلك إلى التصميم القوي والمحافظ للطائرة، والذي سمح بقدر أكبر من تحمل الإجهاد مقارنة بالطائرات ذات الأداء العالي. كما أن القوات الجوية الأمريكية استثمرت مليارات الدولارات للحفاظ على صلاحية الطائرة B-52 للطيران وتحديثها. شاركت الطائرة في العديد من الحروب، وكان لها لحظات ملحمية وأخرى تاريخية حطمت بها أرقام قياسية، مع مشاهد مأساوية عاشتها. فخلال حرب فيتنام، ورغم قوة الطائرة وأثرها الكبير في المعركة، لكن الحرب شهدت فقدان 31 منها خلال المعارك، كما كانت سبب في مقتل آلاف الفيتناميين. إذ اعتبرت القوة الضاربة للأمريكيين ونفذ من خلالها القصف الجوي بطريقة سجادة النيران، والذي لم يميز بين الأهداف، ليوقع بذلك آلاف المدنيين بنيرانه. ولعل أبرز ما يذكر لها في تلك الحرب مشاركتها في إسقاط عدد من الطائرات المقاتلة، الأمر الذي اعتبر إنجازاً لطائرة بكل هذا الحجم الكبير. كما كانت القاذفة جزءاً مهماً من عملية عاصفة الصحراء في العراق عام 1991، وحققت حينها القاذفة الأمريكية B-52 خلال هذه الحرب رقماً قياسياً لأطول مهمة قتالية في 6 يناير عام 1991، عندما حلقت طائرات من طراز B-52G من قاعدة براكسديل بولاية لويزيانا الأمريكية، ثم تزودت بالوقود في الجو في طريقها وضربت أهدافا في العراق، وعادت إلى قاعدتها في رحلة ذهابا وإيابا مدتها 35 ساعة، قطعت خلالها 23,000 كيلومتر، محطمة الرقم القياسي
الذي كانت تحمله قاذفة سلاح الجو الملكي البريطاني فولكان في عام 1982. وخلال حرب أفغانستان عام 2001 كانت الطائرة أكثر تطوراً وقدرة، فقد استخدمت الذخائر الموجهة بدقة والتي كانت في السابق تقتصر على الطائرات المقاتلة، ما جعل من وجودها في أرض المعركة إلى نقطة فارقة لدى الأمريكان، حيث وفرت الحماية الفائقة للطيران المقاتل وللقوات البرية. وكانت آخر مشاركتها المرعبة في الحرب على الإرهاب في سوريا والعراق، حيث هاجمت مواقع وتحصينات داعش بكل قوة، وكان لها الفضل في ضرب مواقع التنظيم في الصحراء وبين الجبال. وبعد كل تلك الحروب والتجارب، باتت القاذفة اليوم قادرة على إطلاق صواريخ وقنابل موجهة بالليزر، كما أنها قادرة على حمل صواريخ تحمل رؤوسا نووية وصواريخ باليستية لقصف أهداف من مسافة مئات الكيلومترات. وتوجد في المقصورة نوافذ إضافية تغلق لحماية طاقم الطائرة من الضوء الناجم على الانفجار النووي، مما يؤكد أنها مجهزة لإلقاء قنابل نووية عند الضرورة. أما عن تصميمها الداخلي، فعلى الرغم من مظهرها الضخم، لا يجد الشخص على متنها مساحة تكفي للحركة بسلاسة، وباستثناء مقصورة القيادة، ففي الواقع هي من الداخل أشبه بالغواصة أكثر منها بالطائرة، مع الأضواء الحمراء والشاشات التي تعد مصدر الإضاءة الوحيد على متنها، حيث يجلس الضباط الفنيين المسؤولين عن تشغيل أجهزة الحرب الإلكترونية على مقعدين خلف مقصورة القيادة مباشرة. وأسفل السلم الضيق يجلس ضابط الملاحة والأسلحة في مساحة ضيقة لا تتجاوز مساحة خزانة ملابس صغيرة، وحوله شاشات ومفاتيح تحكم، بما في ذلك تلك التي تستخدم في إطلاق الصواريخ والقذائف. أما عن المواصفات التقنية للطائرة الأمريكية، فيبلغ طول القاذفة ب52 العملاقة 49 متراً، وطول كل جناح فيها 56 متراً، ويمكنها التحليق على ارتفاع يتجاوز 15,000 متر فوق سطح البحر، كما بإمكانها الطيران على ارتفاعات منخفضة للغاية بسبب امتلاكها نظاماً رادارياً يمكنه الكشف عن تضاريس الأرض لمسافة تصل إلى 16 كيلومتراً أمامها. يتكون طاقم القاذفة ب52 من 5 أفراد، هم قائد الطائرة ومساعده وضابط الحرب الإلكترونية والملاح وضابط الرادار المسؤول عن إلقاء القنابل. وقد زوّد الطيار ومساعده بنظارات للرؤية الليلية لتعزيز رؤيتهما خلال العمليات الليلية وتوفير مزيد من الأمان أثناء العمليات الليلية، ما يتيح للطيار قدرة مسح التضاريس بصرياً وملاحظة الطائرات الأخرى في بيئة غير مضاءة. يمكن لقاذفة ب52 حمل تشكيلة كبيرة من الذخائر التقليدية أو النووية الموجهة بدقة، والتي يمكن إيصالها إلى أي مكان في العالم بفضل خزانات وقودها الضخمة التي تمنحها مدى بعيدا جدا. وفي حالات النزاع التقليدية تسند إلى القاذفة مهام تدمير الأهداف الاستراتيجية الثمينة والقيام بغارات إسناد جوي دعما للقوات البرية، إضافة إلى اصطياد أي أهداف بحرية قيمة بواسطة صواريخ جو بحر مضادة للسفن. وتعد هذه القاذفة أكثر المنصات الأمريكية فاعلية في مجال مراقبة البحار والمحيطات، إذ يمكنها تقديم الدعم للقوات البحرية في عمليات التصدي للسفن المعادية وخلق مناطق محرمة على العدو عند طريق زرع الألغام. وعلى سبيل المثال، فإنه بمقدور قاذفتين اثنتين من طراز ب52 مسح ورصد مساحة تبلغ 364 ألف كيلومتر مربع من سطح البحر خلال ساعتين فقط. ويمكن القول إن تلك القاذفة هي السلاح الأمريكي الذي يثير قلق إيران، حيث اعتمدت عليها واشنطن منذ سنوات في الخليج العربي. وفي أوائل العام 2021 دفعت بقطعة جديدة منها لقاعدة العديد في قطر، وذلك لمهام مراقبة ومسح الخليج بالكامل. فبقدرتها الرهيبة
ومساحة الخليج العربي الإجمالية التي تبلغ حوالي 233 ألف كيلومتر مربع يمكنها تنفيذ تلك المهمة خلال أقل من ساعتين فقط. ولعل نجاح الطائرة الأمريكية دفع العديد من الدول لتصنيع نسخ مشابهة لها، حيث تعمل الصين منذ سنوات على تطوير نسخة طبق الأصل عن بي 52. ففي سبتمبر من العام 2021 قالت صحيفة ناشيونال انترست أن الطائرة الصينية H-6K هي النسخة الصينية من بي 52، ويمكن القول أن قدراتها تقترب بحد كبير من الطائرة الأمريكية، فيما تبقى طائرة واشنطن هي الأميز والأقوى والأكثر فاعلية على الأرض، وفي ذات الوقت صاحب العمر الأطول بين هذا النوع من الطائرات. فبرأيك متى سيتخلى الجيش الأمريكي عن طائرته المرعبة؟